illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم وقال الرسول يا رب ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا وقال الله تعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارية القارية وما ادراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وقال الله تعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا وقال الله تعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم افلا يتدبرون القران ام على قلوبهم وقال الله تعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه وقال عليه السلام ان الله يقول بهذا الكتاب اقول الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين. فيا معشر المسلمين اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالإسلام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان. اللهم انصر المسلمين في كل مقام. اللهم انصر الموالين في كل مقام. اللهم انصر المجاهدين في كل مقام. اللهم انصرنا نصرا عزيزا وافتح لنا فتحا مبينا وافتح لنا فتحا عظيما وافتح لنا فتحا قريبا. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر